اوضح ظهور للجن امام الكاميرا على شكل قط اسود. مثل ما شفت هذا الفيديو اللي ناشرينه هم ناس من الكويت، ويقولون هذا اوضح ظهور للجن على شكل قط اسود سجلته الكاميرا. ولكن ما اكتفوا بهذا الدليل، لما اتبعوا بكاميرات المراقبة حتى يشوفونه، هنا كانت الصدمة. رجع رجع رجع، قدم. جني فعلا. مثل ما شفتوا، لما دققوا عليه اختفى امام الكاميرا، وهم متاكدين ان هذا جن على شكل قط اسود. لكن بالبداية الفيديو اللي صوروه للقط الاسود كان القط له ظل بالقاع اذا لاحظتوه، واحنا كنا نعرف الجن ما له اي ظل. وهسه وصلنا لنهاية الفيديو، كتبوا لي بالتعليقات هل يا ترى هذا جن على شكل قط اسود لو لا؟ حطوا لي لايك ومتابعة وانتظرونا الفيديو القادم.